مرحبا بكم. إليكم 10 حيوانات أليفة أنقذت حياة أصحابها. رقم 10. كلب يجرد سارق من السلاح. إذا كان هناك من صفة يمكن أن نذكرها في الكلاب فهي أنها تحمي أصحابها أيا كانت الظروف، وهذا هو الحال في هذا المقطع والذي التقطت فيه كاميرا المراقبة. كلب يجرد سارق من السلاح بعد أن حاول سرقة متجر. هذا يدل على أن الكلب على استعداد لفعل أي شيء لحماية صاحبه. عندما ركض صاحب المتجر خلف الخزينة خرج الكلب وبدأ في عض السارق فورا مما أصابه بالذعر وخرج ركضا من المتجر، فقام صاحب المتجر بالاتصال بالشرطة. رقم 9. القط البطل. إنه مقطع صادم. في مايو من عام 2014 بينما كان طفلا يتجول حول المنزل بدراجته الهوائية ظهر كلب الجيران فجأة وبدأ في مهاجمة الطفل وسحبه من ساقه باتجاه موقف السيارات، ولحسن الحظ لم يجر الكلب الطفل كثيرا وهرع قط العائلة وأزاح الكلب بعيدا عن الطفل. وبمجرد أن اطمأن القط إلى أن الطفل في عناية والدته بدأ في مطاردة الكلب لإبقائه بعيدا، ولحسن الحظ لم تكن إصابات الطفل بالغة وقد تعافى تماما الآن. رقم 8. هجوم البجعة. إذا كنت قد اقتربت من البجع من قبل بالتأكيد أنك تنبهت إلى أنه ليس من الحيوانات الصدوقة، فإذا قمت بالاقتراب من أي طفل فهي تشعر بأنك خطر عليها، لذا من المحتمل جدا أن تقوم بمهاجمتك. ولكن لم تكن هذه هي الحالة مع هذا الرجل والذي كان يسير مع كلبه وطفله في الحديقة، وعندما بدأت بجعة في مهاجمته وذلك بعض ساقه، ولكن لحسن الحظ قام الكلب بالإمساك بالبجعة وإبعادها عنها. ولكن من المثير للدهشة في هذا المقطع هو أن الكلب حاول حمايتها عن طريق الإمساك بالبجعة من رقبتها ولكن دون إيذائها على الإطلاق. ربما كان أي كلب آخر ليؤذي البجعة، ولكن ليس هذا الكلب الذي حرص على ألا يضغط كثيرا على رقبة البجعة. وبعد ثواني قليلة نجح الكلب في إبعاد البجعة تماما عن صاحبه. رقم 7. الثعلب. من المعلومات المعروفة عن الثعالب أنها أحيانا ما تتسلل إلى الأماكن التي يوجد بها الدجاج وذلك بغرض اصطيادها. في يونيو من عام 2016 هذا هو ما حاول هذا الثعلب فعله في هذا المنزل الريفي. في هذا المقطع التقطت الكاميرا هذا الثعلب والذي تسلل في محاولة لاصطياد الدجاج حتى تنبه كلب صاحب المنزل وبدأ في مطاردة الثعلب حتى هرب. لا أعلم كيف علم الكلب بوجود هذا الثعلب ولكنه علم لحسن الحظ ولم يتأذى أحدا على الإطلاق. رقم 6. الكلب مقابل الدخيل. في هذا المقطع نشاهد رجلا يحاول التسلل إلى منزل أحدهم. لست متأكدا مما يحاول فعله ولكن ربما يحاول العثور على مدخل للمنزل أو ربما يبحث عن شيء ليسرقه. على أي حال لم يستطع فعل أي شيء مما يريده، حيث أن أحد كلاب صاحب المنزل قد خرج فجأة واستمر في النباح وعض سروال الرجل. ارتعب الرجل وانتهى به الأمر يهرب بعيدا عن المنزل حتى يتخلص من الكلب. رقم 5. الكلب يحمي الطفل من والدته. في هذا المقطع نشاهد كيف يمكن للكلب حماية طفل تحاول أمه ضربه. يحاول الكلب حماية الطفل عن طريق الوقوف أمام الأم في محاولة لحمايته من التأذي. لم يفعل الكلب أي شيء جنوني فلم يقم بعض الأم أو الهجوم عليها، وإنما فقط الوقوف في الطريق بينها وبين الطفل وكذلك النباح في محاولة لإيقافها عما تفعله. رقم 4. إليكم مثال آخر على حماية الكلب لصاحبه من أحد الدخلاء. في عام 2015 التقطت الكاميرات أحد الدخلاء بينما يحاول التسلل لمنزل هذا الرجل، فحاول الكلب مهاجمة الدخيل فارتعب الرجل وهرب خارجا من المنزل. يبدو أن الكلب مدربا على ذلك، وإذا لم يقم الكلب بذلك من يعلم ماذا كان ليحدث لصاحب المنزل. رقم 3. الإنقاذ من الجحيم.
في عام 2010 احتجزت عائلة في منزلها المحترق، ولم يستطع أحدا الاتصال بالطوارئ وكذلك الحصول على أي مساعدة. لقد كان الكلب هو البطل في هذا الموقف، حيث أنه ركض مسرعا في محاولة لطلب المساعدة، وبالفعل استطاع الكلب طلب المساعدة قبل أن يتأذى أي شخص. وحقا لولا هذا الكلب لا أحد يعلم ماذا كان ليحدث. رقم 2. صاحب الكلب يغرق. تم ترتيب هذا الموقف من أجل اختبار الكلب، فإذا كان هذا الموقف حقيقيا وكان الرجل يغرق بالفعل، لكان هذا هو رد فعل الكلب ليصبح إلى جانب صاحبه وليكون متأكدا من عدم غرقه كما ترون الآن. تظاهر صاحب الكلب بالغرق، فقام الكلب بالقفز في المياه، فاعتمد الرجل عليها حتى وصلوا للبر. رقم 1. القط مقابل التمساح. في هذا المقطع والذي حقق أكثر من 13 مليون مشاهدة والذي نشر على الإنترنت في عام 2010، يظهر قط يدافع عن أصحابه ضد تمساحين حاول الدخول إلى مكان إقامتهم. لقد وقف القط مترقبا كل حركة لهما، ثم هجم على أحدهما مما جعله يهرب. إنه فعلا مقطع غريب وصادم. Wow. Is that interesting? Look at this. That's unbelievable. Oh my God. Don't get too close. He knows what's up. It's like tiger. It's tiger. That's unbelievable. I've never seen anything like that before. That'll get scared of the cat. The cat has no fear. He's ready. He's playing with it. Wow. Alligator scared. Holy cow. That cat showed him. Night mode. Okay, there's another one. Come up. Cameron, back up. Look at this too. Alright, what's your leg? Ding, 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 over to. What? Whoa! My God. Cat. Wow. The cat keeps the alligator so big. Look how pretty that one is. Look, look. I was petting that cat before. He's like totally tame. Go sell. That's just crazy. Look at him. He's a very friendly cat. Yeah, he goes. It's like aggressive with the alligators. Like it's the most amazing thing. They're watching. Kind of letting those alligators up here. They're like actually watching the guard.
Yeah, they're great catch. Eli, you missed something unbelievable. Eli. شكرا على المشاهدة، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.